سيري. بغيت نقول لك الله يرحم والديك، عندي واحد البنت مريضه مرض عقلي، ما خليت ما درت، ديتها لمراكش عاود شي 10 المرات شدوها 15 يوم طلقوها، وانا ما سولت لها والو، مريضه. الله يكثر خيركم، الا كاين شي محاولة عافاكم الله يرحم والديكم تنترجاكم. شحال هو هاد البنية عندك مسكينه تتعاني من هذا المرض؟ قلت لك شي 20 عام هادي. كانت تديها للسبيطار كتولي شوية لاباس، غير تجي تقعد على شي 15 يوم ولا 20 يوم، الا كثرت شهر كاع صافي تترجع حتى حاله، وما طلبها ما خلينا ما درنا. وشحال هادي باش مربوطة بالسناسل؟ عام هادي باش مربوطة من ذاك المظهر اللي فات. باش سلسلة؟ وغير ملي جات من السبيطار ثاني عيد عام هادي شحال باقي لي؟ خلاها بالسلسلة.